يا قلبي يهديك للخير تقدم وتنجم الأطاب والخير يوليك وانت مايل للهوى عنك حاكم هو رأس السفينة سايق بيك بحر الحب غميق والسايق نايم يصعب عنك العوم والموجات تديك ثمن الحب الموت والشاهي بالدم سلطان العشاق بالموت يربيك يا سلطان العشاق بمرة الموت ربيك يا سلطان العشاق بليم الموت ربيك لا تمشي شكرهم يا رجالك ذم ولا تقلق من ضيقهم هل نوصيك حال الدهر يدور يبني ويهدم يا وماذا مجي يا احراح في هذه وذيك رحلوا لي الايام خلوا لي المرسم يا راقد من نوم من نومك يكفيك لا دامت للرجال باسمها تقسم عدلوا في الاحكام كسرى وماليك ولا دامت للرجال سفاكين الدم عنتر في الابطال تاريخه يكفيك اين عادمت اقوى الامم قارون وفرعون هرقوا الاماليك اين هو علال ركاب الادم خالد والاصحاب اسمهم يكفيك شاعوا باعوا الفانية وشروب الدم حورات وقصور من ذاب يرضيك الحكم لله والامر محتم في قول يكون يكون اللي كاتب ليك واذا اتى الفرح من فضله ينعم وإذا تضر الصبر يداويك الموت ملزوم والدنيا تعدم آخرها مسلوب يبقى عملك ليك سلم للقدرة واترك عنك الهم وإذا كنت شريك اعمل ما يرضيك من بعد الرسول خير ابن هاشم لا تطمع في الخير منها لا يتيك جبرائيل يجيه بالوحي مسقم بأمر الله مرسول هاني خادم ليك في جنب البراق في الكاب وحاكم وفي صور سبحان ربي يمدح فيك وبه تاب الله على الجد وآدم لي أصله مرحوم بالفرح يهنيك به كان إدريس سعد يتنعم بالفردوس مقيم حياة تكفيك وبه نوح نجا من الطوفان سلم على جودي مرتاح والكافر خطيك نيران الخليل خمدت في العالم اسمعي نجا من ذبحوا بيك وبك نجا بك كان ايوب من الضر سالم حين شكاب الضر متوجه اليك وبه موسى شق البحر قاسم من فرعون نجا بالله وبيك وبك كان موسى شق البحر قاسم من فرعون جاء بالله وبيك وبيك جاء ذا النور من بطني أظلم ظلمات الليل والبحر مسميك من ذاتك للمرور الرسل تم في كوني مختار عن جدك وابيك يا شافيع القوم بك الرسل اختم وبالقطب المكتوم توجه إليك
أجعلني مستور عن كل بال والطلبة في الله والتوسل بيك. تحضر لي في النزهة في وجهك نغنم تروين يا تشام الحوم سميك. آخر منطق كلمتي بيها نختم يا رسول الله هذا طلبي فيك. صلوا يا الأسلام عن نور العالم وصلاة الرسول من ظروف تبريك والآل والأصحاب وأحمد بن سالم والحاج علي والقوم صلاة ترضيك. في دمي شوال من بعد الموسم ثلاثة والف قرون سبعين تكفيك. في شط دان شياته والحب رسم من لذق الحب أجره يخطيك يا يا ربي والنبي خاتم الرسال والذال سيدي حمد تجاني. لا نحتاج لغير مغني بالغنيان نحمد وفضل اللي رزقني وعطاني كثر خيرك يا سيد الحاج علي. عندي ربي والنبي خاتم الرسال والذال سيدي حمد تجاني. ما نحتاج لغير نلقي في كل نهار عرفنا بطريق صالفة النبي. حس زهري كيف عدينا الأزهار جدني القرى مع حباب تجاني. الله يطول في حياك يا عبد الجبار خلاك المكتوم مرشد مربي. راني فرحتي صاحب رجال بطال أنت والبشير ولد الحاج علي. واللي يصحب ما يصاحبش الذلال لي يصحب ساجي عديمة متهني كثر خيرك يا سيد الحاج علي. عندي ربي والنبي خاتم الرسال والثالث سيدي حمد التجاني. أنا حتى أجل غير مغني بالغنيان حمد فضل اللي أرزقني وعطاني كثر خيرك يا سيد الحاج علي. أي ورثنا في الفاتح ذكر استغفار كي نسيت أغفر الله وربي يغفرني. الكنز المكنوس جوهرة الكمال جد الحسنين فيها يلاقيني. جالس الرسول يقضى موش منام صلى الله عليه يلي سمعتوني. هو والمكتوم وجميع الديوان والخلافة تامة والحاج علي. صدق أمن كان عندك فيها مال هذا شيء أصيح شفته بعياني كثر خيرك يا سيد الحاج علي. عندي ربي والنبي خاتم الرسال والثالث سيدي حمد التجاني. ما نحتاج لغير مغني بالغنيان حمد الفضل اللي رزقني وعطاني كثر خيرك يا سيد الحاج علي. او يا سائلنا على حمد عصر ما زال تاريخ القدام ما هوش مولي. من اول نشأة حتى للقيام حتى قدام فوق رقبة كل واني. راس في السماء وقد ما في الأسبال يعلم به إلا الحق الوحداني. كتما علم لك وجميع الوليان فيض بحر فاض عبال واني كثر خيرك يا سيد الحاج علي. عندي ربي والنبي خاتم الأرسال والثالث سيدي حمد التجاني. صب السر على أولاد الحاج علي اسقاهم بكرامة تحسر وبرهان مفتاحة ماسين في فاس الغربي. يلي تعال دراك غالط بيك هبال سلم تسلم خير ما تبدأ مرمي. ثاني فيضافات ربح على العوام نشر
تشرع له ما فيه الظهر والغيبي فار تمدح فيه رجال ونسوان لنسية والجان بالشيخ تغني ربحت من نجوع فلاح وموال اغني ما معبال والهوش لوحشي واللي لوح صاب تعبال حمال واللي شاكيال كيال بالوافي ربحت من مدون بنخيل وبستان تفاح ورمان بثمار بدري هذا اللي شفناه واش اللي ما زال واش اللي فينا خرايا المربي كظر خيرك يا سيد الحاج علي عندي ربي ونبي خاتم الأرسال والثالث سيدي حمد التجاري لا نحتاج لغير مغني بالغنيان أبد فضل اللي رزقني وعطاني كظر خيرك يا سيدي الحاج علي يا تصريفة مشهورة على الأربعة ركان من المغرب للشام يكسر ويداوي كرامات الشيخ تظهر بالبيان وقت اللي تنظام عيط لا يجي راكب الابيض سيف تاكي برج رخام سرجا بالمرقوم اخو الخال محلي ريم الصحراء ما يجي باش ليها وهام طير البرني فوق قنطاس معلي في السيارة مشروط تحلف فرق نعام ولا برد حمام في سمايا مشابي اركب وضباح من ذهب المسال والله طي هلال على الارض مجابي مركوب الشريف ما عنده مثال ما عبرت عليه فات على فكري كثر خيرك يا سيد الحاج علي راني غرق يا بيا طلعني جاهم فقر بحين ريقل الميان خرجوا في الأمان لا ياتيهم شيء كثر خيرك يا سيد الحاج علي وادخل البراج بسلاسل واشار قال لهم بسيط واشتقت ولادي خرجوا للشافات والسلطان كبار قالوا 10 سنين والمال يسيزي ثم تفكر قال وينك يا حمدان راني حاصل يا ابي تخلصني وقت الفتح الباب قلب حطب زال فتحوا للبراج قالوا لا عادي ماذا تعمل يا أوجاع الركبين أثر عن سجدي هذا حمل صعيب تعبني بلا ثقال ليا دهر زمان أنا بيه نعاني ونحشم في ساوية نسوى ورجال ما ثم برهان بيه تغيثوني كثر خيرك يا